يا قلبي فاز الصائمون، القائمون الراكعون، الساجدون الحامدون، التائبون لربهم. بالشهر هلت الأفراح في ليلة القدر الفلاح، فاطلب من الله النجاح. السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم راح نديرو مرقه حلوة ولا طاجين حلو. عندي كيله غير ربع تاع فواكه مجففة، اللي عندي هنايا العوينة، عندي المشماش مجفف والزبيب، وعندي aussi كيله غير ربع تاع سكر عادي. هنا نديرو نفس الميزان تاع السكر، نفس الميزان تاع الفواكه المجففه. عندي مغرف تاع زبدة، عود قرفه، وثلاث كعبات تاع القرنفل. هنا نحيو هذيك العوينة هي الاولى، نحطوها في ماء سخون على جنب هكا باش ما تطلقناش. بعد الكحول نجيبو البرمة تاعنا، نحطو فيها مغرف تاع زبدة، نحطو فيها العود تاع القرفه والحبه تاع القرنفل، ونحطو كيله غير ربع تاع سكر، وهنايا زوز كيلات معمرين مليح تاع ماء. يعني كيله غير ربع تاع سكر مع زوز كيلات معمرين مليح تاع ماء، ونحطو هذاك الزبيب والمشماش المجفف ونخليوها تغلي مليح وحدها. بعد ما تغلى ونشوفوها بدات تنشف شوية، شوفوا هنا نحطوا لها هذيك العوينة، نحطوها قبل ما ينشف مليح باش ما يطلقناش هذاك اللون الاسود. هنايا نشوفوها بدات تتعقد معنا، شوفوا كي نشوفوها بدات تعقد معنا نزيدوا لها مغرف تاع مزهر، مغرف واحدة برك باش تطلق لنا النكهة. اللي هنايا شوفوا بعد ما تعسلت معايا وشفت la sauce هذاك تعسل وحكم روحو، هذا هو القوام اللي حبته. نروحو نحيوها، نطفيو عليها ونحطوا لها شوية تاع لوز من الفوق هكا، ونخلطوه فيها شوية تاع لوز ونحطوها على جنب. المهم هنايا هاي طابت المرقه حلوة تاعي. شوفوا هنايا درتها لا دجاج لا لحم لا والو، درتها هكاكا برك، اللون تاعها جا لون ذهبي يسخف. هذا هو الشكل النهائي، نتمنى تعجبكم والسلام عليكم. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه.